بسلامتكم علينا في هذا الرياض الغزال اللي رغم الشتاء والحمد لله على هذا الرحمه هذه، رغم الشتاء كيبقى جميل وكيبقى رائع. معنا الليله نبداو بالصغيره هي الاولى، امينه بن مسعودي اللي كتشتغل في هذا المطعم هذا منذ سنين، واللي كنتمنى على الله انها تستوعب جميع الوصفات التقليديه ديال هذه العائله هذه. امينه، واش هاد الوصفه اللي غادي نقترحوا على المشاهدين اليوم كتشهدي بانها وصفه تقدم في هذا المطعم منذ سنين والناس كيطلبوها بالخصوص لانها خاصه بهذا المطعم؟ نعم، منذ 6 سنين هذه باش انا خدامه هنايا، والناس اللي جات تيطلبها وتتعجبهم بزاف. طيب، واليوم اذا انت ماشي معنا باش تعلمي دابا، تبارك الله عليك، انت تعلمتي واخا مازال صغيره تعلمتي، اليوم انت معنا باش تساعدينا على التحضير، ياك؟ ما كاين مشكل، وخصوصا باش تساعدي. لا مباركه بوقتي، مرحبا بك في برنامج مائده، مرحبا برنامج مائده عندكم. شحال هذه من سنه وانت مع هذه العائله هذه، مع عائله القلاوي؟ من 3 سنين حتى من سن 3 سنين وانت عايشه مع هذه العائله هذه. وشحال هذه من عام وانت كتطبخي؟ يعني انت الطباخه الرئيسيه 10 سنين. 10 سنين دابا هذه. بالنسبه للوصفه اللي غادي نقترحوا على المشاهدين، كاين فيها تبارك الله بزيد ديال اللحم، ولكن الناس على قدر المستطاع ديالهم بالطبع يقدروا يحضروا نفس الوصفه بمقادير يمكن اقل ديال اللحم. حنا غادي نحضروا هذه الوصفه هذه بالنسبه لداره. داره كتكون فيها 8 الناس، كيكونوا 9 الناس، كيكونوا 10 الناس على حسب، ياك؟ شحال غادي نستعملوا هذا الكتيف هذا؟ شحال فيه ديال اللحم؟ هذا الكتف تبارك الله، ماشي الكتيف، هذا الكتف شحال فيه ديال 3 كيلو. 3 كيلو. 3 كيلو. طيب، شنو غادي نستعملوا معاه من توابل؟ شنو اللي غادي نحتاجوا؟ الملحه، الكمون، طيب، والزعفران، الزعفران الحر، التحميره، والزعفران العادي، الزعفران الرومي هكذاك، والثومه. الثومه كنشوف تبارك الله بزايده ديال الثومه. شحال تما كم راس ديال الثومه؟ 4 د الروس ديال الثومه. المصير شحال ديال المصيرات؟ 4 د المصيرات. والبصله شحال ديال البصله؟ 2 بصلات مشلضات، هادو تقريبا يعني حتى تخرج الماء ديالهم. مشلضات محكوكين، ماشي مشلضات، لا ماشي محكوكين هكذاك. واش اخر؟ وقلطه ديال المعدنوس، مشلضه رقيقه. واش اخر؟ والزيت. شحال الزيت؟ كاس كبير ديال الزيت. كنشوف كاس كبير ديال الزيت على قدو. واش اخر؟ 2 لتر ديال الماء. 2 لتر، ولكن على حسب الفران. دائما كنردوا البال، ولكن ما تكلموش دابا على الفران، غادي نقولوا لهم كل شيء، ما يبقى عندنا ما نقولوا لهم من بعد. Ce soir, nous vous proposons une recette ancienne de dl'a, c'est-à-dire des poils de mouton avec les côtes, avec les côtelettes, pommadées ou marinées. Et nous allons voir tout de suite la marinade, de quoi elle se compose. Cette dl'a, et parce que zafran, Amina, دابا استعملينا حنا بحال العوين ديالك، ما كاين حتى مشكل، اللي خاصك نساعدوك عليها. تقريبا نص معلقه ديال الزعفران، une demi-cuillerée de safran filament moulu, la même quantité, une pincée, une pointe de colorant alimentaire, 2 cuillerées, de petites cuillerées de piment doux ou paprika, 2 معالق ديال الثومه، 2 معالق ديال الثومه، 2 معالق ديال الثومه، تقريبا هي 3 أو 4 ديال الروس مهروسه، 2 معالق ديال البصله، 2 معالق ديال البصله، نفس الشيء، يعني نفس المقدار، 2 معالق 2 معالق 2 معالق. Donc 2 petites cuillerées d'ail haché, la même quantité d'oignons,
قطع ديال الماء بس. Ah, là ça change. Et 3 petites cuillerées de persil haché. واش اخر؟ شويه د الماء. D'accord. À peu près l'équivalent d'un demi-verre à thé. زولي هذيك المعلقه باش تقدري تشتغلي على خاطرك. À peu près un demi-verre à thé d'eau pour bien mélanger tous les ingrédients. بسم الله. Notre cuisinière en chef a tenu à préciser que le plus important dans cette opération pour réussir cette épaule dorée au four à la manière marrakchi est de travailler la viande à la main, de bien masser la viande afin que le mélange pénètre bien et imprègne bien l'intérieur de cette viande. Bien sûr, on peut faire cette opération avec une cuillère en bois ou une louche, mais il est préférable de respecter la tradition et de le faire à la main. Les mains sont soigneusement au préalable lavées à l'eau et au savon, et donc ça ne pose aucun problème d'hygiène ni de propreté. بلاش كالمباركه دابا خصك تقلبيها ياك تفضلي تشتغلي كما كتشتغلي عاده. الان ها هي موجوده ياك. اشنو خصنا نديرو؟ نوضعوها على بركه الله. تفضلي. دابا غادي نديرو الزيت. اييه هاكي ها الزيت. بسم الله. Après avoir bien massé la viande et fait pénétrer la marinade ou la pommade plus exactement, vous versez, vous avez placé bien sûr l'épaule dans un plat qui va au four et vous versez l'huile dessus. بعد الزيت نديرو المصير. قلنا 4 ديال المصيرات حيدنا لهم التفل. وكاين اللي كيستعمل اللمبركه هذاك. كملي خدمتك. كاين اللي كيستعمل هذاك التفل كيحك به اللحم. حتى هي كتدار. نقدروا نديروا هذه العمليه هذه. طيب. Voilà. Après avoir arrosé d'huile, vous disposez les quartiers de citron confit et vous arrosez enfin d'eau. On a dit 2,5 litres à 3 litres d'eau. دابا ها هي جاهزه موجوده باش تمشي للفران. شحال لاله مباركه ديال الوقت باش يطيب هاد اللعب؟ ساعه ونص. الفران يكون مجهد ولا متوسط؟ لا متوسط. Vous mettez à cuire à four moyen pendant 1h30.
Annie, c'est vraiment dommage qu'on n'ait pas encore inventé la télévision olfactive parce que sinon il y aurait déjà quelques téléspectateurs autour de cette table. En tout cas, merci infiniment de nous avoir offert, d'avoir offert aux téléspectateurs de Maïda cette recette authentique. Et j'espère que vous aurez envie de la préparer chez vous. Vous avez vu, ce n'est pas très compliqué. Bien sûr, il y a le tour de main, mais ce n'est pas très compliqué. Azizati, أعزائي باسمكم شكرا للسيدة أني والسي عبد الله القلاوي على اقتراح هذه الوصفة من المطبخ التقليدي المراكشي. أملي أنكم تشهوها تحضروها في بيوتكم. نهاية البرنامج.